ما عندكش الصوت، الصوت ما عندكش. دابا مزيان؟ دابا مزيان اخويا الشاب العربي. شوف حقا، صور غدا ال passeport ديالك وصيفطو لمروان في الواتساب. سمعتي؟ ها قلت لك صور صافي. ال passeport. واخا. حيت راه دويت معاه اليوم، راه درت معاه اجتماع على قولك باش شي تا ما محسوبش. دوينا مع بيكي وكذا، مني ورينا تصاورك وكذا بكى، قال لنا جيبوا هذا. صافي دابا غدا غتصور اللعيبات، ال passeport وصيفطو مروان في اللعيبة، ونتسناو على الله الفيزا تقبل لك. وغتمشي غدا الاثنين، غدا الاثنين غتمشي تسول ليا الطبيب، سير عند شي طبيب اخصائي ديال الصدور وقول ليه واش نقدر انا نركب في الطيارة ساعتين، حيت ساعتين حنا عندنا الرحلة وغنهبطوا في الضبابه. واخا، مرحبا، شكرا. يلا شكرا. صافي دابا وجدتي اللعيبات، كوداس واللعيبات؟ صافي كلشي مزيان اخا الياس، تصبح على خير. واخا. يلا كلشي مزيان، هادشي اللي ما مزيان. سير يلا غدا صور لي الواتساب ديالك واللعيبات. صافي. راه فينا ولد عائلة. اش دير داك الصوت؟ كي داير ولد عائلة؟ مزيان اخويا؟ والله الا بخير، كي درت؟ الحمد لله، الحمد لله. اسمح لي. ما عليكش، ما عليك. ندير لك متابعه في هذا. مرحبا. دير لي داك الصوت. الله يحفظك. باغي نديرو في التليفون دابا، ملي يولي يصون لي التليفون باغي نتيليشارجي داك الصوت نولي نديرو هو. ديرو الله يحفظك. ندير الصوت. خليك جمال. كي داير با الياس؟ مزيان. كي داير الاجواء؟ كي داير العائلي؟ كي داير ال climatisé العائلية الوالدة؟ بلاتي ندير لك follow، ندير لك متابعه. قول لي اخويا. اسمح لي. مرحبا ولد العائلة تصولاجي. دابا انت عاود لي على حياتك، حيت بانت لي عندك شي لغز، انت لداخل عندك شي لغز. عاود لي على حياتك، عاود لي على فين عايش بعدا؟ مدينة ميسور. يعني ميسور بعد الحال ولا شوية القضية متكتكه؟ الحمد لله، الحمد لله. مدينة ميسور في الشرق ولد العائلة. ولد العائلة؟ نعم. الطوموبيل ديالك ولا بحال بويزيكا في تازا كان كيمشي لل parking وكيقول مول ال parking غنطلع ندير live ديالك، الطوموبيل ولا طالع؟ عائلة العائلة ديالي. بلا ما تجبد لي الاوراق، بلا ما تجبد لي الاوراق انا خويا راه ماشي. نجبد لك الاوراق؟ لا لا ما غاديش نجبد لك شي اوراق، الاوراق لا ما غاديش. ماشي اوراق، انا ماشي gendarme. لا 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 الاوراق. جيب لها الضحيكه، جيب لها الضحيكه ديال اش هذيك؟ شنو هي هذيك؟ هي العائلي بالعربية. العائلي بالعربية. والله طلع عندك طوموبيل واعر كتعيش عليا. الداسيه الكليمنتيزيه. داسيا دوسر. لا هذه فورت فوكيس. داسيا شي الداسيا الاخرى اللي خرجوا مزيانه في الهرماكه. الداسيا الداسيا الاخرى مزيانه عاطيه له هو. مريحه في الهرماكه. داروا واش هذاك القرد جا، هذاك القرد موالف يجي في جيتي هو يجي هنا. دابا الصوت ما كاينش، الصوت ما كاينش. فين الصوت؟ ما كاينش هنا ولا لهيه؟ وقول لي كي دايرة المدينة عندكم كي دايرة؟ المدينة ولد عائلة، اش غنقول لك، المدينة مازال شوية هذه، ولكن الحمد لله المعيشة رخيصة. معيشة رخيصة حيت كاين المسمان والحرشه والخضره، داك الحانوت، السكر، زيت العود، داكشي علاش ما عندكمش مثلا KFC داكشي. لا. سينما. داكشي ديال الحوت العائلي اللي ضرب داك الطبيسي العائلي ديك النهار، غير البارح ضربته في قنيطره 50 درهم، الله عمر لا الله. حنا شوف، حنا كندوي، حنا مجموعه، ما كندويش عليك انت، حنا كندوي على الساكنة ديال بلقشور كاملة او العائله، كندوي على الله يحفظك الساكنة ولد ديال شنو هي المدينة اللي ساكن فيها قلتي لي؟ ميسور. ميسور القد، ميسور القد، مدينة ميسوره القد، فيها الناس تبارك الله رجال، الله يسر لهم. ما عندكمش مثلا الصناكات ديال الحوت العيباس باش لا. المسؤول؟ السناكات، لا، السناكات الحوت ما كاينينش، قلال اللي كيبيعوا الحوت، وغير الحوت، غير السردين الصغير، ماشي بحال الطبسيل اللي ضربته البارح في الجديده، الله عمر له الدار، 50 درهم. او انت جيتي الجديده؟ اييه. كي جاوك الناس ديال الجديدة بلا كتب؟ عائليين ومفتحه، سبحان الله، جديدة عاطيه واحد التفتح احسن من شوف. كازا. كنت احسن مدينة في العالم، وكنقسم لك فمي بالله حتى احسن مدينة في العالم هي جديده. الجو في اخبارك، اول مدينة في المغرب شنو هي؟ جديده. جديده، شنو جديده؟ الشيخ الياس، اعوذ بالله. حتى قلت دابا أنا. حنا اول ما قبل ما تجي فرنسا تحتلنا، احتلت، اول من تحتلت هي تحتلت جديده، احتلتها البرتغال، احتلتها البرتغال. مني حنا خرجنا العدو، خرجنا البرتغال، خرجناهم من جديده. فرنسا جات دخلت المغرب، دخلت و déjà خايفه، شافوا البرتغال كيف خرجوا مطأطئين الراس. فرنسا جات و déjà خايفه، فهمت؟ وجدي بقى عنده السلاح في 1855، هادشي كنقول، والسلاح ديال البرتغال بقى خازن، والجديده كلها تايقين فيه، تا جات ديال فرنسا وجبت السلاح ومشاو للصحراء. وجدك امازيغي امازيغي؟ لا، كنقول لك جدي الدكالي. دابا انا دابا اسمعني، دابا انا جدي الوالد دكالي، جدي دكالي، وعندي جداتي دابا حنا نتوما تيكونوا اربعة وفي راسك، راه بزاف المغاربة ما في راسهمش، راه عندنا اربعه الاصول. دابا كاين ديال امك، ودابا امك عندها بوها وامها، وباك عنده بوه وامه، تماك بغيتي ما تسطينيش. الشجرة العائليه. دابا انا كاين جدي من وجده الوالده، وجداتي من الامازيغ الوالدة نيتش، والوالد كاين جدي من دكاله، والجدة ديالي من العراق، الاصل ديالها من العراق، السلالة ديال العراق. واش فهمتي اش بغيت نقول لك؟ فهمتك. غير شنو باش بغيت تقول. تكون مأكاتيزي معاها. وحتى انا فاش تعائليت ول البارح تعائليت الجديده، سبحان الله، الله عمرها سلعه، فاش دخلت عطاتني واحد لوغو مزينو، سبحان الله، جدك ديالها دزت القصر الاحمر direct. فهمت، شغل غادي لميامي، شغل غادي لميامي. الله يعمرها سلعه، مشيت للقصر. وكون اخويا شي لقيتي شي وقيته ولا كذا ولا هذه، كون جيتي مرحبا بك، انا راه كنكون في الدار. والله اخويا الياس الا مرحبا بك والف مرحبا بك. والله كتبقاي ولا أنا نطلعوا. الصراحة بغيتك اخويا الياس تجي عندي الميس، انا نجي لعندك الميس الجديدة ونجيب خويا العائلي على راسي وعيني. علاش نجي الميس؟ تجي غير تشوف بعدا، انا نجيب خويا ونسولاجيك لهنايا ومرحبا، ونرجع خويا الجديده. نديو معنا الحوت و KFC وماكدو داكشي، نديو معنا emporter. الله عمرها سلعه، ضرب داك الطبيسيل 50 درهم تما في المدينة ديالكم العائليه، الله عمر لها الدار، جيت. لا على بساطه، لا على بساطه، كليتي غير تما، كليتي غير تما وعجبك، عرفتي كون مشيتي شي بلايص اخرين. جيت تجي التعدي دابا. وكنت تسولاجيت ولكن الزنطق المهم ما يصلح ليش. المهم دابا مني تجي دابا تصاور interdit، تصاور interdit، ما يتجبدش التليفون. هذه الالتزامات ديالي، ملي كنت بغيت شي واحد يمشي يتغدى معايا، التليفون interdit تشعلو، كيحيد، كتخليه في الطوموبيل ونمشيو ونتغداو جو عائلي او د العائله. الطوموبيل عندك راه واقيلا غادا، شو واقيلا فرانه ما الحيد راه لا لا لا، وحده خلا طوموبيل اخرى، طوموبيل اخرى، طوموبيل اخرى.